على ايامك يا الدون، وكانما بعد عمره 25 سنة نفس الشغف ونفس الروح. بس قبل لا نحكي على الدون، شوفونا هذا المجنون هالاند مرة ثانية سجل هاتريك وثمان اهداف بمباراتين. يما الله يكون بعون البايرن. وتشيلسي يعود من جديد للتعثرات والنتائج العادية المتعودين عليها. تعال يا تشيلساوي تعال. ونجي لمباراة نادي النصر، الفدائي سعد ناطق قدم مباراة العمر ضد الدون وقدر يوقف خطورة الدون، ولكن ما دام الدون موجود لحد آخر لحظة لا تأمن غدر رونالدو. ومن ضربة حرة صاروخ يا ساتر من 35 متر. يوي انا اعرف هسه عبسي جاي يكتب ترى هو الدوري السعودي، خليك باكر جايك كلاسيكو، جهز نفسك. والدون يا بالدون، حي الدون.